لضيوفنا الكرام. أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا شيخنا. أنتم تعبتم وتشرفتم ونحن تشرفنا بقدومكم، فنقول أهلا وسهلا بضيوفنا الأعزاء. يسعدنا وجودكم في هذه المدرسة، مدرسة قاسمية في ولاية بيهار الهند. فأنتم رمز الفخر والازدهار، حضوركم فخر لنا. نرحب بكم يا شيخنا ونعمل أن تكون هذه الزيارة زيارة سعيدة. أرحب بالشيخ الدكتور محدث علي الحسين، فأرجو من الله تعالى أن تكون مثل هذه الزيارة مرة بعد مرة، ونستفيد من كلامكم ومن جمالكم الطيبة، وحتى نكتسب وفي مراحل أخرى نحن أيضا نمشي في مرحلة طيبة. مما يذكر شيخنا هذه المدرسة، هؤلاء الطلاب الذين أمامكم أكثرهم من بيوت الغرباء. هؤلاء لا ينفقون ولو ريال نصف ريال. فمسؤولي هذه المدرسة هؤلاء يبحثون عن المحسنين، وهؤلاء ينفقون هؤلاء الطلاب، ولله الحمد والمنة. وفي هذه المدرسة توجد حلقات لتحديد القرآن، وكذلك لتعليم بعض الفنون، مثلا الصرف والنحو وكذلك السنة وما إلى ذلك، ولله الحمد والمنة. فنحن تشرفنا بقدومكم شيخنا، وأرجو من الله تعالى أن تكونوا مثل هذه القدوم وهذه الزيارة مرة بعد مرة، وحتى نحن نزداد في الإيمان بكلماتكم ونستفيد بكلماتكم. وإن شاء الله أرجو من الله تعالى ومنكم كذلك أن تزوروا في مثل هذه المدرسة وتفيدونا بكلماتكم وبكل شيء. أخيرا أشكر منكم وأتعبتكم وتعبتم، لأن مثل هذه الحرارة ما حملتم قبل هذه وهذه